ال message التريليون، هذا message التريليون اسمه. بقول لك ليش ما بتتلاقى انت ونورس بدبي، كونكم الاثنين بدبي. هون كل جيتي اصلا لدبي، اول اشي عندي شغل، عندي 4 شغلات لازم اخلصهن، وعندي الاقامة تبعتي. يعني اقسم بالله اني نورس وغير نورس ما لحقت اشوفهم، من كريم، من حسحس، من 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 والله ما لحقت، والله والله. فلا تفكروا انه انا اذا ما التقيتش بنورس في بيننا اشي، لا بالعكس، نورس عزيزة وغالية، وهاي البصلة لعيونها. بس اظن هي بتروح، كان تقول روح من دبي، تعبت نفسيتها، تعبت، مريضة هي اصلا ترى، مرضت من ورا حساب الانستغرام مرضها. اقسم بالله اني قلت لها برجع لك اياه والله، بس كانت تقول لي عندي نادر، نادر التونسي، هذا الشاب ترى قوي نادر. والله نادر قوي ما شاء الله، واحد والله العظيم. صباح الخير، صباح الورد، صباح كل شيء حلو زيكم. توكلنا على الله. عندي الساعة 1 إن شاء الله موعد مع شركة التيك توك بإذن الله تعالى. إن شاء الله نطلع بحل حلو وبشيء حلو بإذن الله تعالى. طبعا حنيطي مشتري لي كم لبسة oversize، يعني شورت وبلوزة، شورت وبلوزة ألوانها حلوة. الله أكبر يا حنيطي ما أجملها. أقسم بالله ما بمزح. بس نروح نشتري كمان واحد لازم. شو رايك؟ بس المشكلة بالأردن صارت برد، يعني مش هستفيد منها بالأردن. يعني بدي بستفيد منها، بستفيد منها هون بس. لسه الأردن ماشي. يعني هسه جماعة التصميم بدهم يحطوا أغاني حلوة ورايق عليها التصميم والأجواء. يا شيخ الله يجعل والديكم الجنة. المهم نبلش بيومنا. طبعا يومنا فل. والله فل. والله فل. يعني بعد شركة التيك توك لما خلص الموعد عندي اعلان كثير كبير. عندي اعلان كثير كبير ان شاء الله عاد يمر على خير يا رب. عندنا اجتماع الساعة 1، عندنا اجتماع الساعة 3، عندنا تصوير اعلان الساعة 5. تمام. هسه اجتماعك الساعة 3 روح انت. ايه مو كله بالفندق راح يكون. okay. وعندنا اجتماع بعد الاعلان عشان اعلان بكره. الله. كونه بعد علينا ساعة للموعد. شو رايك هذا ال story فقرة أسئلة؟ يلا روح. فقرة أسئلة سريع سريع للناس الصاحية. معكم ساعة فقرة أسئلة، أي سؤال بخاطرك اسألني إياه، أي سؤال، أي سؤال، يم يم قوي مش قوي، أي سؤال بخاطرك اسألني إياه تطلع لك ال message، خلينا نجاوب عليه. يلا حب كبير. والله هذا ال message وصلني حلو. بقول لك صباح الخير اخوي ميكس، والله انا بانتظار يعني بانتظار فرحتك الكبرى، يعني مطول الفرحة الكبرى وفرحان زي اخوه. ايش؟ لا يا زلمة مش هصرح، خليها خليها. ان شاء الله الله كريم يا حبيبي، الله كريم حبيب قلبي، والله شكرا لك يا اخوي. بقول لك ذباح اكثر ناس من تيك توك بتحبك وبتثق فيها، هذا السؤال لي. بتحبها وبتثق فيها؟ شوف اصلا انا والله بحبهم كلهم، بس عمري ما جربت يعني اني انطي سري لحدا من التيك توك، او اني انا طبعي ما بحبش اسر لحدا والله. خلص سري بيني وبين حالي، ما يعني ثقة مش ثقة من ناحية هاي ما صار في بيننا اي موقف، ولكن انا بحب الكل والله يعني. اياك. اخ امتى جاي على ليبيا؟ قريب جدا، وجيتي على ليبيا راح تكسر الدنيا، لانه راح يصير اشي بليبيا احلى من احلى من المرة الماضية اللي صار. فقريب جدا انا قاعدين بنرتب عليه، قريب قريب كثير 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 قريب، مش شوي. والله اشتقت لليبيا واشتقت لصحرتها واشتقت لاجواءها، يعني اشتقت للرز بالخلطه. عندهم رز بالخلطه يا دباح. عندهم معكرونه كمان، هيك معكرونه ولحم، شو بيقولوا لها؟ يا بي يا دباح عندهم رز بالخلطه. والله. مجنونة. بقول لك كيف اتخطى؟ يقول عيش الحياة برغبتك وبمبادئك. عيش الحياة برغبتك وبمبادئك. عش منغلق، عش منفتح، لا تعاني. اللي يحبك كيف ما كنت بيجيك، وان جاك من بحاجة لشخص ثاني. مخلص الموضوع. اوف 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 اوف، كيف عرفتي؟ يلا صيد غنى ولا صيد فقر. اقرا اقرا حنيطي. تلاقوا مش ايش؟ ولا تتلاقوا مش تخسروا انت وكريم. يلا صيد غنى ولا صيد فقر اخوي ابو مشاري. اغسل لو في حواليك واتو. اذا في حواليك واتو مش غلط. شو صار معك شركة تيك توك؟ صار معي شغلات كثير، بس اروح ان شاء الله على الدار على الاوتيل، راح اطلع بستوريات ونسولف باللي صار وشو قالوا لي عن الحساب. جايب لكم اشياء صايرة بالحساب راح تنصدموا. عارف شو تنصدموا؟ بس استنوا لما اروح. ارحب يا ابو الدكس، ارحب ارحب ارحب. ايش رايك ذباح؟ شبهك والله. ورب العزة ميكس صار هون على الصور. واي واي، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله. انا بالنسبة الي هاي، لا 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 مش هاي. هاي هاي السيارة أجمل من هاي. يعني سيارة أردنية. شوف في كمان شفت سيارة كيا 1 بالإمارات جاية على دبي. هاي السيارة نوعها شو نوعها هاي؟ شو؟ بيكانتو؟ بيكانتو أردنية. آخ أخ. طل ما أحلى جنطها والله، أحلى من لامبورجيني. ليد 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 ليد. شوف لها السيارة، شوف شوف يابا يا اقسم بالله عشان هذا ناخذ شوي، يعني انا مطلوب مني، انا هذا بالنسبة لي business. والله شعراتك يعني الصراحة ملفتة. لو بدك انا احتفل كيف طريقه الاحتفال؟ يعني نعنوع لازم تعطيها طريقه fantastic. حرف ال N. انت شليت، انت قال مش N هذا. هيك يعني. هي قال انه ناصر. سلو هذا. هاي الشغلات هيك بتصير مع اللعيبة. هذا من اول ما صار لاعب صار زي هيك. قاعد طلعوا طلع خلص يا طلع خلص. بس مكرونه ماسوني هذا مش خلاص، ما بقول لك خلص.